برج الدلو. حبايبي برج الدلو، انتم لديكم طفرة كبرى نتيجة لانتقال بلوتو الى برجكم، وايضا فترة لكم حاسمة نتيجة لتحركات كوكبية في فترة زمنية قليلة جدا تحدث انقلاب كبير. هتكلم معاكم بالتفصيل لكن تنويه بسيط. الناس اللي بتتابعنا عن طريق الفيديوهات المقترحة، اشتراك يا جماعة. انا بتعامل معاكم بضمير، محتاج منكم الضمير ان انتوا تشتركوا وتفعيل الجرس عشان اعرف قوه ابناء برج الدلو عندي في القناه. واللي حابب يتفرج علينا تاني او يشوفنا تاني، اشتراك وتفعيل الجرس. ايه الحكايه؟ هل هي بشرة خير؟ بالفعل امر الله بشرة خير. فمن ساعة خروج زحل من برجكم وانتقال بلوتو الى برجكم، فترة يحدث فيها طفرة وتغير كبير جدا للنفسية، وايضا تغييرات ليكوا تبقى للافضل ومية مية. لكن تتطلب منكم الذكاء المعهود حتى نكون في الطريق صحيح. يحدث تحركات هامة غير بلوتو. المريخ ينتقل إلى بيتك السادس، بيت العمل، وأيضا الشمس تنتقل إلى بيتك الثالث وبيت العلاقات والعائلة، تحسن الأجواء. هتكلم معاكم بالتفصيل، لكن رسالة للناس اللي عايزة قراءة خاصة انتظروني لآخر الحلقة عشان أقول لكم إزاي القراءة بتتم. لكن هي سريعا جدا بفضح لك نوايا الناس حواليك لو أنت عايز تعرف ده بيفكر فيك إزاي، وايضا بعرفك طريقك المستقبلي والعلاقه الثلاثيه بالنسبه للعلاقات العاطفيه، وايضا السفر. كل شيء بكشفه لك. انتظروا اخر حلقه عشان اقول لكم ازاي القراءه بتتم، ونبدا على طول في حلقه هامه جدا لحبايبي برج الدلو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. برج الدلو يتحرر ويتقدم بلا رجعه. هتكلم معاكم عن اخر 10 ايام شهر مارس 2023. هي فترة يحدث فيها تحركات هامة للكواكب. أولا، الشمس ينتقل إلى بيتك الثالث بداية من يوم 21. بعدها ب4 أيام بالظبط انتقال بلوتو إلى برج الدلو بيتك الأول، وطفرة كبرى ولفترات طويلة قادمة، وتغييرات وتحديثات كبرى بداية من يوم 24. بعدها بيوم المريخ ينتقل إلى بيتك السادس، بيت العمل. طيب، ده بيحدث لديكم تغييرات سريعة جدا غير متوقعة، فهي فترة المفاجآت. هنتكلم عن الفترة الأولى أو البداية ووجود الشمس في بيتك الثالث. ماذا يحدث معكم من تأثيرات بأمر الله هتكون ليكم في الصالح. يحدث التوافق، التواصل الجيد ما بينك وبين الدائرة المقربة. أيضا يحدث تصالحات هامة كنت تنتظرها، يعني الفترة تؤتي ثمارها بالصبر، وعلاقات تصنع معك الفارق، وتصالحات، وهتمسك العصا من المنتصف. هي مرحلة تعرف فيها أو يصلك رسائل رائعة، وتعرف الرد أو القرار النهائي لما أقدمت عليه. يعني أي شخص أقدم على شيء، طبق ده في عمل في أي شيء في حياتك، هتعرف أو هيصلك الرد المناسب. وأيضا يحدث تغيير لاهتماماتك وميولك ورغباتك خلال الفترات القادمة، ويحدث إنهاء لكل شيء كان معلق في فترة من الفترات. فترة حلوة جدا وفيه كل شيء بيحصل له انفراد. بداية من يوم 24 انتقال بلوتو إلى الدلو. ما تتخضوش، انتقال بلوتو إلى الدلو ده فترة هنقول عليها جني ثمار بعض المرار والدمار. فبلوتو يجعلك في الطريق الصحيح، يجعلك في طفرة في أفكارك، في ميولك ورغباتك خلال الفترة. وجود بلوتو في بيتك الأول، بيت شخصيتك، نظرة الناس ليك، تعاملك وميولك ورغباتك، وأيضا أمنياتك. فخلال الفترة ستكون أنت بارز في كل شيء، هتكون أنت ساطع في كل شيء. كل حاجة هتعملها يبقى أنت عليك العين. يعني الفترة هتكون مبتكر جدا، هتكون مبدع جدا، هتكون الأجواء أكثر إثارة، وأيضا العين عليك كتير. تحدث العلاقات أو البدايات، أو أنت تحدثها، مش هي هتحدث، يعني أنت هتحدث طفرة حتى في علاقاتك. هتلاقي نفسك بتروح لعلاقات لم تكن في فترة من الفترات
تستطيع التواصل معها، لانك كان مثلا او علاقات مش في نفس معتقداتك او افكارك. ناس طفره هتحصل معاك في علاقات جديده مش من لونك، لكن هتحاول انك تتلون بجميع الالوان، عندك انفتاح كبير لده. مش هتحط حدود لحاجه، هتبقى عندك مفيش حدود لاي حاجه خالص لحياتك، المهم ان انت توصل لاهدافك. هي فترة أيضا يجعل منك شخص آخر في عيون الآخرين، وتجد القبول من دائرة أوسع. يعني هتلاقي مثلا اللي من كل 10 2 كانوا بيعجبوا بيك، لا أنت نفسك هتخلي من كل 10 7 أو 8 يعجبوا بيك. ليه؟ هتغير، هتبقى أكثر مرونة، أكثر ظهورا، وأكثر إعجاما بالناس اللي حواليك. تقدم كده حتى في ستايلك ولبسك، يعني حتى ستايل لبسك نفسه بلوتو ياتي حتى يهدم هنقول يهدم معتقدات كنت تعتنقها، او اسلوب حياه كنت تعتنقه عامل لك مشاكل. خلال الفتره ايضا يحدث ارباح بامر الله، يعني بدايه في افكار ماليه، بدايه في تحركات لعمل جديد تجني من وراءه مال، ايضا بتثبت اقدامك في طريق جديد في حياتك. فتره ايضا تلقى فيها علاقات رائعه وداعمه لسنين طويله. وافتكروا الكلام ده، يعني هتلاقوا علاقات او هتقابلوا علاقات لن تتركها لسنين طويلة في حياتك خلال الفترة أو بداية من يوم 24. طفرة كبرى تحدث. تحركات بلوتو أو تحرك بلوتو استغلوه، فهو يجعلك في تمرد كده على أمور كثيرة كانت تسبب لك مشاكل. المريخ ينتقل إلى بيتك السادس، بيت العمل، بداية من يوم 25 ولا مدة شهر ونص. هنا نحذر، يعني انت مش هتكون الامور صعبه معاك لانك عندك بلوتو بتفكر بطريقه منفتحه. فده تحرك بلوتو ده منقذ ليك من مقالب المريخ. المريخ في بيت العمل في البيت السادس بالنسبه لك، وهي مكان نوعا ما في بعض الضغوط والصعوبه. تحرك بلوتو يجعلك اكثر حكمه في التعامل مع تقلبات المريخ. يعني هنقول الحمد لله ان في طاقه هتبقى معاكم هتسندك في مواجهه الصعوبات اللي ممكن تحدث مع المريخ في العمل او مكان العمل، حيث احذروا من ان تكون الفتره دي تحت المنظار. احذروا من الاخطاء. المريخ ياتي ايضا على الامور الصحيه بالنسبه لك، احذروا من ده. فالفتره لن تكون سهله حتى بالنسبه للامور الصحيه لو حصل اي عارض او اي مشكله. المنافسات للعمل هيحدث تساقط للاقنعه، وهتشوف شخصيات حواليك انت ما كنتش بيها مقتنع او ما كانتش ليك مقنعه. فتره يحدث فيها غربله كبيره جدا، لكن احذروا من العمل الخاطئ، فزحل يشعل المشاكل وايضا يشعل النجاح. لذلك نحاول قدر الامكان ان احنا نكون مركزين كويس جدا خلال خطواتنا القادمه نتيجه للمريخ. لكن دي فتره بسيطه غير وجود بلوتو اللي هيطول معانا. فيعني ال 45 او على الاقل الشهر القادم نحاول ان احنا نحذر من اخطاء العمل شويه، ناخد حذرنا. هاي تاني التنويه. الناس اللي بتتابعنا عن طريق الفيديوهات المقترحه ولسه داخل على القناه جديد، اعمل الاشتراك وتفعيل الجرس علشان يوصلك مني كل جديد. ده انت لو حابب تشوفنا تاني. الحاس قراءة خاصة، بعمل قراءة مكالمة مباشرة ساعة 2 3، بكشف لك أو بفضح لك نوايا الناس حواليك ومشاعر شريك الحياة، وأيضا بعرفك طريقك المستقبلي بأمر الله بالنسبة للمال والعمل، وأيضا أهم السنوات وأقلها حظا وأكثرها حذرا، كل شيء بكشفه لك. اللي عايز قراءة يتواصل معكم، كاتبه على عنوان الحلقة وكاتبه على الشاشة. يا رب كده حبايبي برج الدلو جمال أبراج تكون بأمن وأمان. السلام عليكم.